السلام عليكم خوتي، معكم وليد او وليد. ان شاء الله اليوم راح نكملوا في تختيم لعبة GTA San Andreas. هذا المهمة لازم نجري مور هذوما السراقين. هاك تشوفوا دخلوا المحل باش يسرقوا، دوك نروحوا نتبعوهم، لازم نتبعوهم وهما يركبوا في هذا الموطو تاع ربع رواد ويهربوا. انا دوك تركب معايا هذه كاتالينا ونروح نتبعوهم. هي قتلت واحد باش نديو له الموطو تاعو باش نروحو موراه. يلا روح CJ روح. okay nice، يلا روح روح CJ. القيادة شوية صعيبة بهاد الموطو. okay بصح انا لحقتهم، اني قربت لهم شوية. يلا تيري تيري كاتالينا تيري تيري، يلا يلا يلا، قربتي قربتي تيري. okay داروا ملهي دور حشاوها لنا. روح روح دور. شتو القيادة تاعها ولا غير صعيبة يا اسمي. okay اني رايح موراهم. يلا ومن بعد هما يتفرقوا، شو كل واحد من يروح. okay روح مور هذا، يلا روح روح روح. okay يلا روح دور منا دور، يلا منا روح روح موراهم. يا شكفة تزلق، لا ما تدريفتيش ما تدريفتيش، تدريفتي وحدها. المهم يلا روح. okay هاد المناطق اللي راني نسوق فيهم مناطق وعرة صعيبة القيادة فيهم. يلا روح. ها تفرقوا هنا تاني شتو. okay روح مور هادو، يلا قربت ليهم تيري. nice قتلت واحد فيهم. okay ربحنا. يو انني شافي روحي بكري كي كنت نلعبها لازم نقتلهم كاع، نقتلهم كاع باش نربح فيها، ودوكا قتلت واحد ربحت. المهم خوتي في الاخير ما تنسوش تدعموني ب like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كان هذا فيديو خفيف، يعني فيديو قصير لعبنا هذه المهمة. يلا مع السلامة. When you feel it's hopeless, when you think that you lost.